بسم الله الرحمن الرحيم. يا عالي المكان يا الله يا رحمن، يا شديد الأركان يا الله يا رحمن، يا مبدل الزمان يا الله يا رحمن، يا قابل القربان يا الله يا رحمن، يا عالي المكان يا الله يا رحمن، يا شديد الأركان يا الله يا رحمن، يا مبدل الزمان يا الله يا رحمن، يا قابل القربان يا الله يا رحمن، يا عالي المكان يا الله يا رحمن، يا شديد الأركان يا الله يا رحمن، يا مبدل الزمان يا الله يا رحمن، يا قابل القربان يا الله يا رحمن، يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا ولي المؤمنين، وارزقني ويا ذا القوة المتين، صل على محمد وأهل بيته وعافني واكفني ما أهمني، يا عالي المكان يا الله يا رحمن، يا شديد الأركان يا الله يا رحمن، يا مبدل الزمان يا الله يا رحمن، يا قابل القربان يا الله يا رحمن، يا عالي المكان يا الله يا رحمن، يا شديد الأركان يا الله يا رحمن، يا مبدل الزمان يا الله يا رحمن، يا قابل القربان يا الله يا رحمن، يا عالي المكان يا الله يا رحمن، يا شديد الأركان يا الله يا رحمن، يا مبدل الزمان يا الله يا رحمن، يا قابل القربان يا الله يا رحمن، يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا ولي المؤمنين، وارزقني ويا ذا القوة المتين، صل على محمد وأهل بيته وعافني واكفني ما أهمني، يا عالي المكان يا الله يا رحمن، يا شديد الأركان يا الله يا رحمن، يا مبدل الزمان
يا الله يا رحمن يا قابل القربان يا الله يا رحمن يا عالي المكان يا الله يا رحمن يا شديد الأركان يا الله يا رحمن يا مبدل الزمان يا الله يا رحمن يا قابل القربان يا الله يا رحمن يا عالي المكان يا الله يا رحمن يا شديد الأركان يا الله يا رحمن يا مبدل الزمان يا الله يا رحمن يا قابل القربان يا الله يا رحمن يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا ولي المؤمنين وارزقني ويا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته وعافني واكفني ما أهمني يا عالي المكان يا الله يا رحمن يا شديد الأركان يا الله يا رحمن يا مبدل الزمان يا الله يا رحمن يا قابل القربان يا الله يا رحمن يا عالي المكان يا الله يا رحمن يا شديد الأركان يا الله يا رحمن يا مبدل الزمان يا الله يا رحمن يا قابل القربان يا الله يا رحمن يا عالي المكان يا الله يا رحمن يا شديد الأركان يا الله يا رحمن يا مبدل الزمان يا الله يا رحمن يا قابل القربان يا الله يا رحمن يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا ولي المؤمنين وارزقني ويا ذا القوة المتين صل على محمد وأهل بيته وعافني واكفني ما أهمني